سلام سلام ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا أكثر من 20 عبارة ولا بلوس كو 20 اكسبرسيون باش نقولوا شكرا. شحال من واحد فيكم غيقول وانا نقول ميرسي ونخرج من باب واسع. هي راه تقدر تقولها وتخرج من باب واسع، ولكن باش تتعلم لواحد اللغه وتضبطها خصك تكون تتعرف كيفاش تعبر على واحد الحاجه بزاف ديال الطرق. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل ماشي غير حاجه وحده نكون عارفها صافي ميرسي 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 ما جاتش تبقى تعاود نفس الكلمه، ولكن الا كنتي عارف بزاف العبارات كتبان متمكن من اللغه. غادي نحطو ميرسي هنا ياك، وكل مره غادي نزيدو عليها حاجه باش تعطينا عباره جديده. ميرسي بوكو، ميرسي بوكو يعني ميرسي بزاف، شكرا جزيلا، شكرا كثيرا. ميرسي بوكو، ميرسي بوكو هي الاولى. الثانيه ميرسي انفينيمون، انفينيمون زعما الى ما لا نهايه. انفينيمون اللي عقل على الماط عقل على جوسكا لانفيني، الى ما لا نهايه، الى ما لا نهايه. ميرسي انفينيمون. وراها غادي نشوفوا ميرسي بيان، ميرسي بيان بحال وقيلا شكرا جزيلا، المهم حتى هي ميرسي بيان بحال ميرسي بوكو. ميرسي بيان، ميرسي بوكو، ميرسي انفينيمون، ميرسي بيان، ميرسي دو fond du cœur, du fond du cœur من عمق القلب. ميرسي دو fond du cœur, le fond du cœur. لحد الان شفنا عبارات اللي فيهم ميرسي ياك. تشوفوا واحده اخرى ميل ميرسي يعني ألف شكر. ميل ميرسي ألف شكر. ولا كاينه وحده كتشبه ليها شويه ميرسي ميل فوا، ميل فوا شكرا ألف مرة. هذه ألف شكر ميل ميرسي، وهذه شكرا ألف مرة ميرسي ميل فوا، شكرا ألف مرة ألف شكر. كما قلت لكم لحد الآن شفنا غير دي زيكسبرسيون اللي فيهم ميرسي. غندوزو دي زيكسبرسيون وحدين آخرين اللي فيهم لو فيرب غوميرسي، هو كيشكر غوميرسي. ميرسي هي شكرا، غوميرسي لو فيرب غوميرسي هو الفعل اللي كنستعملوه باش من أجل الشكر. je remercie quelqu'un هي أنا كنشكر. je remercie، tu remercies quelqu'un هي أنت كتشكر. d'accord. il remercie quelqu'un هو ولا elle remercie quelqu'un هي كتشكر. le verbe remercier، remercie هنا au présent. أنا كنشكرك je te remercie، je te remercie، je te remercie كنشكرك. الا كنت كنحترم شي ناس او لا كانوا بزاف ديال الناس نقدر نقول لهم je vous remercie، je vous le même verbe je vous remercie. ونقدر نزيد عليها في الاخر infiniment اللي شفنا قبيله infiniment ولا beaucoup. je vous remercie infiniment ولا je vous remercie beaucoup. دابا غادي ناخذ لو فيرب على الانفينيتيف، ما نصرفش الفعل، ما غاديش يكون مصرف دابا. الفعل هو remercier، وغادي نزيدو عليهم في الاول permettez-moi، permettez-moi يعني سمحوا لي. ولا الا كنتي كتهضر مع شي واحد كتحترمو تقدر تستعمل معاه هاد permettez-moi يعني اسمح لي. permettez-moi de vous remercier، de vous remercier، permettez-moi de vous remercier. alors هنا مصرف je te remercie، وهنا le verbe à l'infinitif ما مصرفش permettez-moi de vous remercier، permettez-moi de vous remercier اسمحوا لي نشكركم. permettez-moi de vous remercier. غادي نعاود نستعمل نفس الفعل remercier، وغادي نقول هاد المرة je ne sais comment te remercier ولا je ne sais comment vous remercier. je ne sais ما عرفتش comment كيفاش te ولا vous remercier، ما عرفتش كيفاش نشكرك ولا ما عرفتش كيفاش نشكركم. je ne sais comment te remercier ولا je ne sais comment vous remercier، ما عرفتش كيفاش نشكرك، ما عرفتش كيفاش نشكركم. je ne sais comment te remercier، je ne sais comment vous remercier. دابا غندوزو العبارات اللي ما فيهم لا ميرسي ولا remercier، ولكن فاش كنستعملوهم كنعنيو بهم شكرا، كنبغيو نشكرو بهم هذاك الشخص اللي كنهضروا معاه.
مثلا c'est très aimable à vous. C'est très aimable à vous. ولا c'est très aimable à toi. بجوج دايزين. ديما اتوا راهي الا كنت كنهضر مع واحد ولا كنت كنتلاقى به يعني بزاف وديما افو هي ملي كنكون كنهضر مع واحد الشخص اللي كنحترمو او الا كنت كنهضر مع بزاف ديال الناس سي تري ايمابل افو ولا سي تري ايمابل اتوا حتى هي كنبغيو نقولوا بها شكرا. كاينه اوسي سي تري جونتي دو تا بار ولا سي تري جونتي دو فوتر بار. تكونوا كتسمعوها هذه ولا ما كنتوش كتسمعوها سي لوكازيون تسمعوها هذه المره. سي تري جونتي هذا لطف منك. سي تري جونتي de ta part. Ou là, c'est très gentil de votre part. أي حاجة قلتها حاولوا تعاودوها معايا. C'est très gentil de ta part. Les Français كيصرتوا شوية كلمات كيقولوا c'est très gentil ta part. ولا c'est très gentil de votre part. De votre part. نقدروا نقول لها de votre part. C'est très gentil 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 de ta part. C'est très gentil de ta part. De كتولي de ta part. Ta part. شي مرات كيصرتوها كاع اللي ما كتسمعهاش كتسمعي ta part. C'est très gentil de ta part. C'est très gentil de ta part. C'est très gentil de votre part. Votre part. ديك votre كتولي votre part. كاينه aussi je vous suis reconnaissant. Je vous suis reconnaissant. هي أنا ممتن ليك. أنا ممتن ولا أنا ممتنة ليك. إلا قلت ممتنة ليك غنقول je vous suis reconnaissante. Alors reconnaissant ولا كانت ممتنة راه غنزيد بيان سور او على فان. جو فو سوي ريكونيسون انا ممتن ليك. الا كانت بنت جو فو سوي ريكونيسونت هي انا ممتنة ليك. Votre geste me touche. Votre geste me touche. بحال مثلا هاد الالتفاتة اللي درتي معايا فمتوش يعني كتقيسني. فمتوش. Votre geste me touche. الالتفاتة اللي درتي معايا ولا لو جيست اللي درتي معايا كيقيسني. Ça me touche. Votre geste me touche. Votre geste me touche. ولا ton geste me touche. تقدر تقول ton geste me touche. Le geste ديالك me touche. Votre كيما كنقول ديما فيما تشوف هاد في vous votre راه كنهضروا مع الناس اللي كنحترمهم اولا مع بزاف الناس. كنا كانت عندنا طون ولا تو ولا تو كنهضروا مع واحد الشخص اللي كنكونوا كنهضروا معاه ديما كيكون بحال قريب لينا دونك ما كنحتاجوش نستعملوا معاه داك اللباقه في الهضره وداك لو نيفو د الهضره اللي كيكون طالع فيه بزاف الاحترام. الوغ votre geste me touche ولا ton geste me touche. Je suis touchée بما اننا قلنا هنا touche. Je suis touchée. Un garçon هكذا masculin e accent. Féminin e. Je suis touchée par votre attention. يعني أنا attention بحال لي أنا معجب مثلا بلوز او موان بلاتونسيون ديالكم يعني بالاهتمام ديالكم. يعني بحال لي كيعني ليا بزاف هذا الاهتمام ديالكم. Je suis touchée par votre attention. Je suis touchée par votre attention. الاهتمام ديالكم votre attention. من بعد هاد العبارات غادي ندوزو لواحد جوج عبارات الاخرين اللي بقاو لينا. واحد العبارات ديال ستاج الوحش. واحد العبارات واعرين الا استعملتيهم غادي تبان راك توب اون فرونسي. الاولى je tiens يعني بغيت أريد. je tiens أشنو بغيت à vous exprimer. je tiens بغيت à vous exprimer. هاد اس مع او هي اللي كتعطينا هاد الز. à vous exprimer. à vous exprimer يعني بغيت نعبر لكم. exprimer هي نعبر. بغيت هادي ماشي بالضبط بغيت هي جو فو وكاين دي فيرب اخرين تنقولوا بهم بغيت ولكن في هاد الاكسبرسيون هادي بغات تعني لينا جو تيان هي اريد ولا بغيت ولا انا بغيت ندير واحد الحاجه. جو تيان انا دابا بغيت نعبر لكم. اكسبريمي هي نعبر. à vous exprimer toute ma gratitude.
الامتنان، حتى هذه كتعني الامتنان. toute ma gratitude toute ma gratitude. قبيله قلنا je vous suis très reconnaissant ولا je vous suis très reconnaissante. هي انا قلت لكم هي انا ممتنه لكم، ولا بحال لي انا كنعترف بالمعروف ديالكم ولا شي حاجه هكا. وهذه حتى هي كتعني الامتنان. je tiens à vous exprimer toute ma gratitude، يعني كنعبر لكم اولا بغيت نعبر لكم على الامتنان ديالي. وحتى هي كتبغي تقول ميرسي، ولكن شوفوا شحال ديفلوبي. تقدر تستعملها في شي اكسبرسيون اكريت مثلا، تقدر تستعملها مثلا شي اكسبرسيون اكريت تهضر على شي لاتر غادي تصيفطها لشي حد، ولا تقدر تستعملها في شي ميل مثلا. بلاصه ما تقول ميرسي شحال طويله تطول شويه ديك الهضره اللي بغيتي تقولها، وفي نفس الوقت كتعطي قيمه لداكشي اللي انت كتقوله. وتقدر تستعملها حتى اورالمون je tiens à vous exprimer toute ma gratitude. والثانيه هي j'apprécie. j'apprécie يعني apprécier بحال aimer، بحال انا معجب مثلا j'apprécie ولا عجبني j'apprécie tout ce que vous avez fait pour moi. كان انا معجب بكاع هذاك الشيء اللي درتو على وديتي. j'apprécie tout ce que vous avez fait pour moi. وتقدر حتى تقول j'apprécie tout ce que vous faites tout ce que vous faites pour moi. يعني انا غنشرح لكم j'apprécie انا معجب ياك معجب بكاع tout ce que vous avez fait. هنايا لو باسي كومبوزي كاع داكشي اللي درتو على وديتي. ولا كنت كنهضر على شي حاجه في الحاضر نقدر نقول j'apprécie tout ce que vous faites pour moi. داكشي اللي كديروه دابا على وديتي حتى انا j'apprécie tout ce que vous faites pour moi et tout ce que vous avez fait pour moi sur cette chaîne. من لي جيم اللي كتخليو ليا، les commentaires، les propositions ديالكم، les abonnés جداد مرحبا بكم. j'apprécie tout ce que vous faites pour moi et tout ce que vous avez fait pour moi et tout ce que vous allez faire pour moi au futur ان شاء الله. j'espère انا الحلقه ديال اليوم شنو حلقه j'espère انا الفيديو ديال اليوم يكون يعجبكم. تخيلت راسي انا في برنامج. j'espère ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. جيسبر هي كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ولا عندكم شي اقتراحات مرحبا بهم في لي كومونتير. نتلاقى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.